بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. حاضر. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نستعين بنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.